باستجابة السلطة للمطلب الشعبي أو من خلال تعديل الدستور، حتى نخرج من هذا النفق المظلم اللي ضيع الكويت سنوات طويلة. دول المنطقة كلها تعدت الكويت وحنا في مكانك راوح، بل أسوأ من ذلك. الناس الآن ما تبي تنمية، الآن تبي المحافظة على المواطنة. قاعد يضربون شيعي سني حضري بدوي، والكل يعلم أن هذا الأمر قاعد يصير برعاية من أبناء الأسرة، ما هو شيء يعني ما حد يعرفه، لا الكل يعلم أن هذا الأمر هو مخطط قاعد يمشون عليه لضرب فئات المجتمع الكويتي، حتى يقولون شفتوا ما لكم إلا غير الصباح. وحنا ما نقول غير هالكلام، ما حد تكلم عن المادة الرابعة من الدستور. حنا نقول الحاكم من أبناء هذه الأسرة، ولكن في المادة السادسة اللي تنص معانا أساتذة قانون ومتخصصين في القانون، وأنا أتحدى واحد يقول المادة السادسة تقول إن الأمة مصدر السلطات. وين مصدر السلطات؟ وين تتجلى هذه المادة؟ لذلك احنا نحتاج إلى تعديل دستور. الدستور هذا له 50 سنة، الدستور نفسه قال بعد 5 سنوات من تطبيق الدستور يجب تطوير الدستور أو تعديل الدستور في المادة 174 175. وقصد المشرع من ذلك إن بعد 5 سنوات نشوف وين المثالب الدستورية ونقوم بتعديلها. أصلاً الدستور الكويتي حنا أخذناه ترى من المصريين، اللي المصريين أخذوه من الفرنسيين. الفرنسيين عدلوا أعتقد 4 مرات والمصريين عدلوا 9 مرات، وحنا لازلنا متشلبين بالنسخة الأصلية إلا الدستور. لكن لما نقول الآن تعديل الدستور نفسه في المادة 174. لذلك أنا قاعد أقول إن المطلب الحقيقي للإصلاح السياسي، إذا نبي إصلاح وكنا جادين، أن ندعم الحكومة المنتخبة، لأن هي اللي راح تطلعنا من الحلقة المفرغة اللي قاعد ندور فيها. وأن يحكم الشعب، ولا يجب أن نشكك في أبناء الشعب. لا، الشعب قادر على إدارة البلد، وحنا نعرف أن مجلس الوزراء أصلاً قاعد يديرون الشعب. بعض سواء رئيس الوزراء أو بعض الوزراء أبناء الأسرة الحاكمة يحضرون بس بروتوكول، لكن حقيقة الأمر اللي قاعد يدير مجلس الوزراء وناس متنفذين. أنا في الختام حتى لا أطيل أدعو الشعب الكويتي وأدعو أهل الدائرة الخامسة اللي شرفونا اليوم في ديوان أخوي خالد مونس، اللي ما هو غريب عليه. وبالمناسبة السلطة حاولت أن تجعل المعركة بين الأغلبية والحكومة، وقالوا هذه المعركة، شوفوا نواب الأغلبية ما يبون الدوائر خايفين على كراسيهم، وحاولوا يجعلون المعركة بين الأغلبية وبين الحكومة، لكن انصدموا إن الإصلاحيين ترى مو بس الأغلبية، إن الشعب الكويتي كله إصلاحي، وعلى رأسهم بالدائرة الخامسة منظم هذه الندوة. إن إحنا ما نقبل، الأمر ما يختص أغلبية أو غيره، الأمر يختص حقوق مكتسبة، حقوق إن الشعب ما يقبل زمن الفداوية واللي قاعد ينعتون الآن يقولون الفداوية أو الدستوريين الجدد. فهموا الدستور وقاموا يشتغلون بالدستور. أنا ما صنف الناس وفق المصطلحات هذه، ولكن اللي يؤمن أن هناك دستوريين جدد ترى في المقابل في فداويين جدد. إذا كانوا في ناس قبل فداويين وصاروا دستوريين الحين، ترى انقلبت الآية. أنت الدستوري القديم صرت فداوي الحين. واللي يتشدق ويقول إن حنا أهل الكويت، طبعا هو قصده ضرب الوحدة الوطنية، يقول الدستور مو نفس قبل لما كان النائب الفلاني والنائب الفلاني، مو نفس معارضة الحين. يعني أقول له والنعم في النواب السابقين اللي كان لهم بصمات وطنية واضحة، لكن أنت شنو دورك؟ وأنا أرد عليه رد جرير على الفرزدق لما قال لي إذا افتخرت بآباء لهم شرف قلنا صدقت ولكن بئس ما ولدوا. إذا أنت تفتخر
ان ابائك واجدادك حافظوا على الدستور فتره الستينات والسبعينات، انت وينك الحين؟ لذلك انا ادعو الشعب الكويتي يوم الاثنين القادم يوم تاريخي، وحنا اليوم ما نتكلم عن تعديل دوائر، ان تعديل الدوائر لصالح فلان او فلان، لا. انا اعتقد ان تعديل الدوائر اذا صار الحكومه راح تفصل مجلس وطني وهو الاساس. اذا جابوا لنا مجلس وطني خلاص يقول لك احترم هذه خياراتك، لا، خياراتي انت فصلتها. ولما يتصدقون ان الدستور والقانون، واحترموا القانون واحترموا الدستور واحترموا الحريات. ترى مصر وتونس وسوريا واليمن فيها مجالس انتخابيه منتخبه وفيها قضاء، لكن الشعب اسقط الفساد. لذلك حتى لا اطيل، انا ادعو الشعب الكويتي ان يكون متواجد دفاعا عن الدستور، دفاعا عن انفراد السلطه في قياده الدوله في يوم الاثنين القادم. اما نكون اللي نبي ولا عسانا ما نكون. شكرا.